بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنشرح لحضراتكم ازاي انك تكتب الاي بيهات الخاصه بالنت بتاع حضرتك على الجهاز وتدخل النت بطريقه سليمه. بنيجي تحت ماي كمبيوتر بتلاقي مكتوب ماي نتورك بليسز، بنقف عليها بالماوس وندوس كليك يمين، تظهر لك القائمه اللي حضراتكم دي شايفينها. بندوس بروبرتس، بتيجي عندنا الايقونه اللي هي اللوكال اريا كونكشن، بنقف عليها بالماوس وكليك يمين بروبرتس برضو. بنيجي ننزل هنا بالقائمه دي كده. في اللحظه اللي حضراتكم شايفينها ديت ما بتبقاش ايقونه النت ظاهره تحت، اللي هم رسمه الشاشتين دول. عشان نظهرها تحت لازم نعلم شو ايكون، نعلم هنا صح. بنيجي بقى هنا اخر القائمه دي كده، في قائمه طويله اخر القائمه ديت في انترنت بروتوكول. طبعا مش هنغير اي اعدادات، كل العلامات الصح دي هنسيبها زي ما هي كده. نيجي نقف عليها هنا وندوس بروبرتس، تظهر لنا القائمه الثانيه دي. مفيش طبعا ارقام، اي ارقام مكتوبه عشان نقدر نكتب هنا، بنعلم تحت هنا كده. بالتالي القائمه دي اتفتحت للكتابه، جاهزه للكتابه. بنيجي نكتب بقى الايباد 5.55. والرقم ده كل مشترك له رقم خاص بيه، ما ينفعش حد مشترك يخش برقم تاني، انا مش هيوصل له نت بطريقه سليمه. وهنا 255، وهنا 4 4 4 8 8 8 8 8 8 4 4. الرقم ده حضرتك طبعا بتبقى عارفه او سائل عنه صاحب الشبكه، بتكتب برقمك سيان بقى 5 10 20 30 وهكذا. رقم الجهاز بتاع الخاص انا بيت شخصيا بيبقى رقم 2. بدوس بقى كده اوكي، وبدوس برضو هنا كلوز، وبستنى ثواني لحد ما الصفحه الشاشتين بالتالي ظهروا تحت اهمت واشتغلوا واداني السبيد الخاص بيا، وبالتالي كده خلاص كده الشبكه اشتغلت، وبالتالي اقدر اخش النت بطريقه سليمه. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.